حبيبي هلا بيك. لا انا اختصاص بوخه ورطوبه وصوت عالي، ولا مال هوا بارد وابرد لك، لا يعني انسى. انا حتى مخلين بيه دقم 1 2 3، هاي درجات مال صوت، مو درجات مال هوا وبارد وحار ابد. يعني ومن تشتري حسب حساب شغلتين وياك، بطانيه جوايه لانه على غفلة انقط. مخلين بيه طوافه، ما يحترمون الطواف، لازم يجون يديرون طشتين بيه. فشو اسوي؟ اذب الباقي وكله وخلص. ونعل يعني نوع مميز، لانه ايش قد عالم تزحلق، هاي مو اذب ماي والاطفال ايه وبراسي، هي براسي، شو اسوي؟ لا اني اوصل يعني، ما انا لازم اكو سبلت قبلي او فد شي بارد، فد مصدر اقوى من عندي، يعني عنده سلطة والعالم تنتظره اكثر من عندي حتى انا اشتغل، لان اني وحدي ماكو فايده، ولا الهواء اللي ورا حجيبه اللي قدام بس. ودائما يجون اطفال مشعوذين، يعني ابن اخت صاحب البيت، بنت ابن صاحب البيت، هيك يجي دائما يحاول يخلي اصبعه بين اي والله ايه انت تعرف بعد فجاة راسا نقب العياط، وانا ما علاقة، انا واقف، اني فريد من نوعي، يعني ما شكو شيء برا ادخلك اياه لي جوا الا الشيء اللي انت اشتريتني على موده، البرودة. مستحيل ما اقدر، يعني هاي شيمه الاجداد عندي. زفره، صارنصات، مجاري، واحد يريد يشوي على بعد 7000 بيت، اجيب لك الريحة ما تشوي، انا حاضر، بس برودة لا. لذلك من تشتريني لازم انت مخصص موظف، يعني حزام هيجي ومدجج بالعطور، ساعة الساعة من تقب ريحة الزفرة يطلع لي بالحلفة، ولا غير هذا انا مستمر بالله. يعني انا مجرد ما شيء يصير بالسقف، حتى السقف ما يبقى فارغ كمنظر يعني بالنسبة للأمهات، فضلت راحت. انا اجي كفضل اصلا، يعني ابن متطهر، بيت خلص جديد، وحدة حامل، فيجيبوني كهدية، واني ودي ما يبتلون بي يشدوني، ولا اني اي فائدة انزل لك الهواء الحار. يعني هو فيزيائيا هاي مقولة الاب، لان انا محارب من قبل الاب، تعرف اول ما يفوت على مكان يقول لك طفي هاي السقفيه، لان تنزل لنا الحر، الهواء الحار يصعد فوق، وهذا السبلت يضرب، فهاي البنكه تنزل، محارب انا. وهاي فوق القبغ ينزل على الترايش ما بي اي فايده والله، يعني بس انا تكميلي، شيء تكميلي تقدر تعتبر. ما ادري يعني يجيبوني 3 سنين اللي قدام ما يتقربون الفلاتر مالتي، ما ينظفوني، ومخلي لي جهاز حماية اكبر من عندي. يعني انا اذا جبت ب $500 يجيبون ب $600 جهاز حماية واحترق فوقها. كهرباء سقط شعباي، وفوقها مزهريه وريموت 24 ساعة ضايع بين القبائل، وتعال برد. اي بردنا وخلص، خلي احنا نريد نتغطى بسببك.